اندار اول ما تعرف يسارك من يمينك، هسه انت مخبل؟ نعل على ضميرك يا ول. انت اعماركم ان شاء الله. هذا جيش محمد العاقور، يسمونه جيش محمد العاقور، مو جيش عسكري، مو جيش نظامي يعرف الاستعد والاستريح، يعرف النظام، يدافع عن ارضه، يدافع عن وطنه، يدافع عن عنده عسكر. لا والله انتم مو عسكر، ترى متت والله متت. شو اسوي ويا الجيش؟ شو اسوي ويا الجيش ما تقول لي؟ الصاعد يسارا تراصف. الى اليسار دور. هذا سر. يمينا انظر. هون. الله يعميكم ان شاء الله. عميان. سيدي سيدي. هذا المرة العقوبة مال كنغر ومال زحف. يلا تعال تعال يلا يلا. عقوبة مال كنغر. كنغر مو هيجي. اجا شلونه؟ شلونه؟ سيدي كنغر هيجي. هيجي سيدي. رجع رجع. فرق. هذا الليلة حضر نفسك، ترى عندنا ازعاج ليلي، الا اقطع قلوبهم وقطعوا قلبي، زين افتهمت؟ نعم سيدي. شوف اقول لك، عندنا ازعاج ليلي، راح نطب جوا، يلا طب وياي. نعم سيدي شبيك. شوف اقول لكم، قبل 10 دقائق جاني برقية سرية، ترى باكر من الصبح عندنا ساعة 0 فرضية، على الكل يسمعون، احكي وياهم. خدم بشمن. هذا السبع، شوف شوف شوف، وين ترجع؟ وين ترجع انت؟ سيدي ماكو احد. يلا خش البيت يلا.